هنا بالحارس بالمدرسة لو انت؟ لا، ابنه الولد. ابنه. إيه. شنو اللي صار بالضبط؟ هو سوينا عرس هنا، ومسألة عادية، واحد غير هو قاعد ساكن هناك، سوينا عرس. زين. والمديرة هي ما قبلت، قالت على اساس تسوون جوا، هو قالت لها هي برا. يعني المدير انطته موافقة يسوي برا بالشارع. قالت لها برا بالشارع، ما عندنا احنا مشكلة، بس ممنوع. وتعرف احنا جتنا عوائل وخطار وكذا وهاي، فصار العرس بالحديقة. زين. هاي وغير احنا قاعدين بها موظف، يعني وين نروح نسوي عرس؟ انتم بصفة رسمية قاعدين. اي، صفة رسمية، مو موظف. وانا مو جتنا الفكرة، هي العالم جتنا هنا، ما صارت هنا، صارت هي جوا. قالت ما بينا 40 واحد. زين. عمامنا ماكو، كل غريب. هي هاي. وانا سمعت يعني اكو اغاني كان ودي جي. اي، دي جي عادي، يعني حفلة، احنا سوينا حفلة، هو عرس على العرس، شو تسوي تبي؟ زين. نسوي فاتحة لو غير عالم تفرح، يوميا واحد يتزوج. صحيح. كان ماكو، كان ماكو، صار. سويتوا العرس هنا. اي، صار العرس هنا. هي جت من هنا بسيارتها، وقفت هنا وقام تصيح وتغلط وتفشر. اي، لا، الجمعة كان العرس. العرس الجمعة، الجمعة. إيه. بس البارحة يلا طلع الفيديو. اي، البارحة والله طلع الفيديو.